اهل الديوانيه، اليوم جايب لكم قطع اراضي تخبل بيها الماي والكهرباء وتبليط وحتى المجاري متوفرة بيها على طريق الدغاره، تبعد عن المستشفى العام دقيقتين فقط. تعالوا وياي. وبهذا المجمع يتوفر لدينا قطع الاراضي 100 متر، 200 متر، 300 متر، 400 متر، وبانسب الاسعار موجودة بالديوانيه. ترى هذا المجمع بنص الديوانيه، دقيقتين عن المستشفى العام. اذا تريد لك مزرعة وسوي بيها فيلا، تعال خذ من يمنا 500 متر وبانسب الاسعار. تعال حبيبي. ولا يجيك واحد ويقول لك لا تاخذ قطع اراضي زراعية، لا عيوني، اخذ قطع اراضي زراعية وسنة 25 من الصبح تداور باسمك. مو يجيك واحد ويقول لك اشتري ذهب وضمه، ترى الذهب يصعد وينزل، الورق يصعد وينزل، بينما قطع الاراضي تصعد ما تنزل. اذا عندك فلوس لا تظل ضامها بالبيت، استثمرها، اشتري قطع اراضي، اليوم تشتريها بهيك سعر، باكر عقبه يصعد المن يفول. وهاي قطع اراضينا موجودة بنص الديوانيه، يعني دقيقتين عن المستشفى مال الديوانيه، دقيقتين عن حي العسكري على طريق الدغاره. تعالوا شرفونا، اسعار تفليش، اسعار مناسبة، تعالوا. وهسه مثل ما شفتوا حبايب قلبي، هاي قطع الاراضي ايش قد حلوة ومميزة، واحلى شيء موجودة بنص الديوانيه، بنص الولاية، يعني تبعد عن المستشفى العام بس دقيقتين، وتبعد عن حي العسكري شارع السادين هم دقيقتين. مثل ما تشوفون يتوفر بيها التبليط والماء والكهرباء والمجاري وإنارة ليلية. عندنا 100 متر و200 متر و300 متر و400 متر أو 500 متر حتى 1000 متر موجود عندنا، وبأنسب الأسعار. للاستفسار الاتصال على هذه الأرقام.